الله معكم أحبائي. بعد ساعات فقط من هجوم روسي واسع، لم تعلن أوكرانيا اعتراض أي من صواريخه البالستية، ظهر تطور جديد قد يجعل المشكلة أكثر تعقيدا. وحدة صواريخ كوريا الشمالية يقال إنها انتشرت داخل روسيا مع 6 منصات إطلاق، واحتمال ارتباطها بما يصل إلى 120 صاروخا بالستيا من طرازي كائن 23 وكأن 24. إذا تأكدت هذه المعلومات، فنحن لا نتحدث فقط عن شحنة أسلحة جديدة وصلت إلى روسيا، بل ربما عن انتقال التعاون العسكري بين موسكو وبيونغ يانغ إلى مرحلة أكثر تقدما، قد يشارك فيها عسكريون كوريون الشماليون في تشغيل الصواريخ أو تدريب القوات الروسية عليها. لكن قبل الدخول في التفاصيل، يجب توضيح نقطة أساسية. الاستخبارات العسكرية الأوكرانية هي من تحدثت عن هذه المعلومات، وحتى لحظة إعداد الفيديو لم تؤكد روسيا أو كوريا الشمالية بصورة مستقلة تفاصيل انتشار الوحدة أو عدد الصواريخ المرتبطة بها. فما الذي نعرفه حتى الآن؟ وما أهمية موقع الوحدة داخل روسيا؟ وهل تعني الأرقام المتداولة أن 120 صاروخا وصلت بالفعل؟ ولماذا قد يمثل هذا التطور ضغطا جديدا على منظومات باتريوت الأوكرانية التي لم تعترض صباحا أي صاروخ روسي؟ لنبدأ من المعلومة الأساسية. وفقا للتقارير، تضم الوحدة الكورية الشمالية نحو 90 عسكريا كما تحدثت الاستخبارات الأوكرانية، ويعتقد أنها انتشرت في مقاطعة فورونيك غربي روسيا، إلى جانب اللواء الصاروخي الروسي رقم 112 كما يقول الأوكران. واختيار المنطقة مهم للغاية، فالمنطقة تقع داخل الأراضي الروسية لكنها قريبة نسبيا من الحدود الأوكرانية، ويعتبرون أنها تضم بنية عسكرية وجستية تساعد في استخدام ودعم العمليات الصاروخية. إضافة إلى ذلك، ظهر السؤال الأول: لماذا تحتاج روسيا إلى وحدة كورية شمالية بعدما استخدمت الصواريخ الكورية سابقا دون وجود معلن لوحدة كاملة؟ ربما هناك 3 احتمالات وأكثر. الاحتمال الأول أن مهمة الوحدة تقتصر على التدريب والصيانة والدعم الفني. الصواريخ ليست مجرد ذخائر يمكن تسليمها ثم استخدامها مباشرة، فهي تحتاج إلى عمليات فحص وتجهيز وأنظمة إطلاق واتصال وفرق مدربة على التعامل مع الأعطال والبرمجيات وإجراءات التشغيل. لذلك قد يكون إرسال خبراء كوريين الشماليين وسيلة لتسريع دمج الصواريخ الجديدة داخل الوحدات الروسية. والاحتمال الثاني هو أن أفراد الوحدة سيشاركون بصورة مباشرة في تشغيل منصات الإطلاق أو في تجهيز الصواريخ قبل استخدامها. وإذا ثبت ذلك، فسيكون التطور أكثر أهمية، لأن بيونغ يانغ لن تكون عندها مجرد دولة تبيع أو ترسل الذخائر، بل طرفا يقدم قدرة تشغيلية داخل الأراضي الروسية. أما الاحتمال الثالث، فهو أن الوحدة موجودة لتقييم أداء الصواريخ في ظروف حرب حقيقية. كوريا الشمالية تطور ترسانتها الصاروخية منذ سنوات، لكن استخدامها في أوكرانيا يمنحها معلومات لا يمكن الحصول عليها بسهولة من التدريبات: كيف يعمل الصاروخ أمام التشويش الإلكتروني، ما مدى دقته، وما الذي يحدث عندما تواجهه منظومات دفاع جوي غربية. وهذه المعلومات قد تساعد بيونغ يانغ على تعديل صواريخها وتطوير نسخ جديدة منها. لكن ماذا عن رقم 120 صاروخا؟ من المهم هنا ألا نحول التقدير إلى حقيقة مؤكدة، وهذا ما تسعى إليه القناة: أن تحصلوا على المعلومات وليس على أي شيء واعتباره معلومات مؤكدة. ولذلك أقول هذه تقديرات، وهذه من استخبارات عسكرية أوكرانية. المعلومات تحدثت عن وحدة قد تتألف من 6 منصات إطلاق مع قدرة أو مخصصات قد تصل إلى 120 صاروخا من طرازي كائن 23 وكائن 24. لكن ذلك لا يثبت بالضرورة أن 120 صاروخا وصلت بالفعل إلى روسيا وأصبحت جاهزة للإطلاق. قد يكون الرقم تقديرا لحجم الذخيرة المخصصة للوحدة، أو لما يمكن أن تحصل عليه خلال فترة انتشارها، أو للقدرة الإجمالية المرتبطة بهذه التشكيلات.
لهذا ستكون الصياغة الأدق ما يصل إلى 120 صاروخا محتملا. والآن نصل إلى السؤال الأهم. سمعتم عدة مرات حين أقول لكم أن روسيا خلال هجمات الصاروخية استخدمت صواريخ كائن 23. ما هو هذا الصاروخ؟ ينظر إلى هذا الصاروخ عادة بوصفه صاروخا باليستيا قصير المدى، يشبه في مظهره العام بعض صواريخ اسكندر الروسية، لكنه ليس نسخة مطابقة منها. يمكن إطلاقه من منصة متحركة، ما يسمح بتحريك البطارية وإخفائها ثم تنفيذ الإطلاق خلال فترة قصيرة نسبيا. وتقدر قدرته على الوصول إلى أهداف تقع على مسافات تصل إلى مئات الكيلومترات بحسب النسخة ومسار الطيران والحمولة. أما كائن 24 فهو صاروخ باليستي قصير المدى أيضا، لكنه يختلف في تصميمه وبعض خصائص تشغيله. لا ندخل في تفاصيل تقنية طويلة، ما يهمنا هو النتيجة العملياتية. هذه الصواريخ سريعة، تصل إلى أهدافها خلال وقت قصير، ويمكن أن تتبع مسارا يجعل عمليات اكتشافها واعتراضها أكثر صعوبة من اعتراض الطائرات المسيرة أو صواريخ كروز التقليدية. وهذا يفسر خطورة توقيت الخبر. وكما قلت لكم في الهجوم الروسي الأخير على كييف ومحيطها، قال الأوكران أنهم رصدوا الصواريخ من طراز اسكندر ام، والصواريخ اس 400 معدلة بتضرب أهدافا أرضية، إضافة إلى صواريخ زيركون وغيرها من المسيرات. ولكن يمكن قول وفق بيانات أوكرانية جرى الاعتراض، لكن لم يتم اعتراض أي من الصواريخ البالستية. وإضافة لكل ذلك، هذا الفرق يكشف جوهر المشكلة. أوكرانيا ما تزال قادرة على إسقاط نسبة من المسيرات ولكن ليس الصواريخ. وبالتالي لا ينبغي النظر إلى الصواريخ الكورية الشمالية بصورة منفصلة عن أزمة الدفاع الجوي الأوكراني. فحتى عندما لا يكون كل صاروخ دقيق بصورة كاملة، يمكن للأعداد الكبيرة أن تستهدف مخزون الصواريخ الاعتراضية وتجبر أوكرانيا على اتخاذ قرار صعب في كل هجوم. ما المواقع التي يجب حمايتها؟ العاصمة، منشآت الطاقة، قواعد الجوية، مراكز القيادة. أما المدن، لا توجد بطاريات كافية لحماية كل شيء في الوقت نفسه. لكن هل يعني ذلك أن الصواريخ الكورية ستغير مسار الحرب وحدها؟ الجواب الأقرب إلى الواقع هو لا. الصاروخ البالستي سلاح مؤثر، لكنه لا يسيطر على المدن ولا يمسك الأرض. وظيفته الأساسية استهداف أمور خلف خطوط القتال، والضغط على الدفاع الجوي، وتعطيل البنية اللوجستية أو العسكرية. كذلك واجهت بعض الصواريخ الكورية المستخدمة سابقا أسئلة تتعلق بالدقة والموثوقية، وظهرت تقارير أوكرانية وغربية تحدثت عن تفاوت في أدائها. لكن هذا لا يجعلها بلا قيمة، فحتى الصاروخ الأقل دقة يمكنه فرض ضغط كبير عندما يستخدم بأعداد متزايدة، خصوصا إذا جاء ضمن هجوم مركب يشمل المسيرات وصواريخ كروز والصواريخ فرد صوتية. فكيف لو كان فعالا؟ تخيلوا الأمر. والفكرة الروسية المحتملة ليست الاعتماد على نوع واحد من السلاح، بل إجبار الدفاعات كما قلت لكم عدة مرات على مواجهة أهداف مختلفة في الوقت نفسه، على ارتفاعات وسرعات ومسارات متعددة لإرباك الدفاع الجوي. وهنا تظهر قيمة التعاون مع كوريا الشمالية بالنسبة إلى موسكو. روسيا تمتلك صناعة صاروخية كبيرة، لكن في نفس الوقت هي تستهلك الذخائر بوتيرة معينة. وإن كنتم تذكرون نشرت لكم منذ فترة، منذ أيام، عدد الصواريخ التي أطلقها الروس على مدار السنة، خلال عام 2026. وقلت لكم علينا مراقبة نمط إطلاقات الصواريخ، وهنا يمكن أيضا مراقبة نوعها. إضافة إلى ذلك، إذا أحبائي، أهمية الخبر لا تكمن فقط في رقم 120 صاروخا، بل في احتمال انتقال التعاون الروسي الكوري الشمالي من مرحلة توريد السلاح والذخيرة إلى مرحلة تشغيل منظومة صاروخية مشتركة داخل روسيا. ويبقى السؤال الأهم الذي أتركه لكم وأتمنى الإجابة عليه: هل تعتقدون أن إرسال وحدة صواريخ كورية شمالية إذا تأكد يمثل تحولا حقيقيا في الحرب، أم أن تأثيره سيبقى محدودا أمام حجم الترسانة والصناعة العسكرية الروسية؟ أتمنى كتابة الآراء، وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وأتمنى مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء. وإلى